شوفوا عينيا كي بدات، انا حسيتها راهي تضياق. هذه OK مازالت كيما راهي طبيعيه، وهذه راني حسيتها راهي بدات تضياق. والجهة تاع هذه منمله نصها مانيش حاسه بها. ما على باليش واش ندير، ما على باليش واش ندير. يا ريتني كنت في الجزائر كان tout de suite خدمتها. هنايا لا. على بالكم باش نحيها 550 اورو، باش نحيها في النرويج 550 اورو، قد ما نشري بيه للجزائر. بصح في الجزائر شحال نحيها؟ 200 في 800. هي ما جاش المشكل في السعر، جات في المشكل في الانتظار. اذا كي يحطوني في قائمة الانتظار ياك. صباح الخير. نط على واحد les commentaires في ال privé يقول لك كارولين تكذبي. وحده قالت لي نتحداك، انا نسكن في النرويج وما تلحقش 550 اورو. اقراو، تبدا العملية تاع ضرس العقل مع bedøvning التخدير من 2800 كرون، توصل حتى 500 5000 كرون اللي هي 50 اورو. تبدا ب 280 اورو حتى ل 500 اورو على حسب. اذا يهرسوها لك تزيد في السعر، اذا يزيدوا لك l'anesthésie تزيد في السعر. يعني هو المبدا تاعها ب 280، اذا عندك الزهر تخرجي 280 اورو، اذا ما عندكش الزهر وكانت شوية صعيبة توصل لك حتى ل 500 اورو. مالا سمعتي دي جي سنيك واش قال؟ مالا اللي قالها دي جي سنيك. كي قلت لكم انا ما نقدرش نكذب في حاجة نعرفكم توصلوا لها. كنا على بالي ما تقدروش توصلوا للسعر ولا ما تقدروش توصلوا كلش راه في جوجل. اكتبي فقط باللغة النرويجيه ولا باللغة السويدية كم تكلف عملية نزع ضرس العقل، تلقاي بزاف كلينيكات حاطين الشروط. كيما هذه ال clinique حاطين الشروط، تبدا ب 2080 كرون، تقدر توصل حتى ل 5000 كرون ولا اكثر على حساب كيفية النزع. يعني ما على باليش. لا وتقول لك انا ساكنة في النرويج ونتحداك، تحداي يماك.